السلام عليكم اصدقائي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله هنبدا معكم اول تحضيرات ديال البوفي ديال عيد الميلاد. واليوم هنقادو سابلي اللي هو هذا راه كتشوفوه هنايا في هذه اللقطه. هذه جاي على هذا الشكل، وكاين واحد التكميله ديال الاشكال ديالو الاخرين في واحد البلاطو اخر هتشوفوه هنايا في الطابله. المهم اليوم هنشارك معكم هاد السابلي هذا بجميع التفاصيل ديالو. راه تردوا البال الشكل ديالو هنايا راه مكتوب شكل واحد. المهم حاولت ننوع في الاشكال. المهم تبعوا معايا هنايا. هنشارك معكم جميع الاسرار ديالو والطريقه وكيفاش هنزوقو. المهم تبعوا معايا، خليكم معايا. المهم هنايا اول حاجه هنبدا بها هي سابلي. هنقد سابلي. هنايا قلبتي على دوك الاشكال اللي عندي، لقيت هذا الشكل هذا، لقيت هذا الشكل على شكل قلب، وهذا دائره عادي، هادو راه موجودين، راه كيتباعوا، كتديروا فيهم الشوكولا وكيخرج على هذا الشكل هذا. المهم غنديروا منهم اشكال. بالنسبه للاباط اللي هندير واحد لاباط وغنقسمها على بزاف الاشكال وغنبدل ليها المذاقات. يعني هندير واحد العجينه وغندخلوا فيها بزاف المذاقات. اش هنحتاجوا في العجينه؟ هندير واحد الباكيه ديال الزبده. هندير هنايا واحد الكميه شويه عاديه، ولكن غنقسمها، يعني غنخرج فيها بزاف الحوايج. هندير الزبده، عندي هنايا 250 غرام، نحللها. غنزيدو عليها كاس معمرش ديال السكر، وغنزيد عليها قبيصه ديال الملحه، وغنجمعها مزيان، نخلطها زعما مزيان باش يدخل فيها داك السكر في الزبده هذه. هنايا من بعد ما خلطت هذيك الزبده مع السكر بلا ما تعذبوا معاها بزاف راسكم، راه غنزيدو نخلطهم. هنايا نزيد عليهم كاس معمرش ديال الزيت، وغنزيد عليهم 2 بيضات. غنخلطو هادشي كاملو مزيان. هنايا كما قلت لكم زدت كاس معمرش ديال الزيت و2 بيضات. نزيد واحد الفاني. نتوما راكم عارفين فاش كديروا هاد المكونات هادو في الطابلي خصهم يتخدموا مزيان مزيان. هنايا الحيله اللي غنعطيكم واللي هي واعره بزاف وسر من اسرار هادو اللي كيخدموا لي طابلي. هنايا باش ما تعذبوش، ما تضربوا لا تماره وتخرج لكم الطابلي ديالكم واعر هشيش. شنو هو السر؟ هو انكم ضربوه بالطحان الكهربائي. يعني هاد المكونات هذه كاملها هنضربها بالطحان الكهربائي. هاد المونينكس هذه نضربها مزيان بالطحان الكهربائي ونرجع معكم. صدقوني هذا هو السر اللي هتهناو من تماره وفي نفس الوقت كيعطيكم نتيجه زوينه للطابلي. جربوها وهتشكروني. المهم انايا هنطحن هاد المكونات مزيان بالضرب الكهربائي ونرجع معكم نوريكم كيولي. هنايا يعني رجعت معكم من بعد ما ضربت هاد المكونات هادو بالطحان الكهربائي. شوفوا كي كيوليو بحال شي زبده، بحال شي موس، بحال شي كريم. هانتوما شفتوا النتيجه. المهم هذا هو السر ديال السابلي، وما كاينش يعني حتى واحد ما يقول لكم هذا السر، وما كاينش في اليوتيوب. نتمنى ان هذا السر اللي شاركت معكم يعجبكم. المهم شفتوا النتيجه على عينيكم، جربوها، ما فيها لا تماره وفي نفس الوقت كتعطي نتيجه زوينه. هنايا صافي نبقى نزيد الدقيق ونجمع العجينه. هنايا البنات راه بلا ما نوصيكم على الدقيق، راه كيكون فرق كبير. هنايا راه الدقيق الممتاز
انا عندي الدقيق الاخر الابيض وما استعملتوش، خرجت مشيت جبت هذا على حسب الصابلي. ديما الحلوى استعملوا لي هذا الدقيق الممتاز ديال الحلويات، الخاص بالحلويات. المهم هنايا غنبدا نخلطها ونجمعها كما قلت لكم. بسم الله. هنايا في هذه المرحله الصابلي راه ما كيتعجنش، كيتجمع غير بالطرف ديال اليدين، ها كتبقاو تجمعوه ما كتعجنوش نهائيا. الصابلي ما كيتعجنش، كيتجمع غير بالاطراف ديال اليدين وصافي. هنا كما كتشوفوا معايا هنبدا نجمع العجينه ديالي. هنايا ما هندلكهاش، هي هنجمعها. بالنسبه للعجينه ديال الصابلي كتجي ما كتجيش قاصحه، كتجي رطبه ماشي بزاف، المهم كتجي رطبه شويه. هنايا بالنسبه للمقادير هنعاودهم معكم باش تعقلوا عليهم، وهنكتبهم لكم هنايا في الجنب الا بغيتوا تسكرينيو. عندنا واحد البواطه ديال الزبده اللي فيها 250 غرام. عندنا فيها واحد الكاس ديال الزيت، واحد الكاس ديال السكر، وواحد الفاني، وجوج بيضات، قبيصه ديال الملحه، والدقيق حسب الخليط طبعا. هنايا هنجمعها في واحد البلاستيك غذائي، وهنديرها في الثلاجه باش ترتاح ليا تقريبا واحد نص ساعه، بما هندوز نخدمو انا وياكم العجينه ديال السكر. بالنسبه للعجينه ديال السكر انا هنايا خدمتها. الا كنتو خايفين انها ما تصدق ليكمش او لا بغيتو تحيدوا عليكم تماره، تقدروا تشريوها، راها موجوده جاهزه، هيك تاخدوها وكتكون ساهله وكتلونوها باللون اللي بغيتوه. خدوها في الابيض، وخدوا العجينه اللي كتجي هكايا في البوطه، كتباع للكيلو، تقدروا تاخدوا حتى نص كيلو. هنايا كما قلت لكم انا غنخدمها. بالنسبه اللي بغى يخدمها في حالي اشنو هتحتاجوا السكر الثقيل الممتاز، يعني سكر بودره. هتحتاجوا الجليكوز، وهتحتاجوا العسل ديال الحامض والنشا. بالنسبه لهنايا عندي هنايا واحد الكميه ديال السكر الثقيل. بالنسبه للسكر الثقيل راه ما كتعبروش، يعني هي كتبقاو تزيدوا حتى كتجمع لكم العجينه ديال السكر ديالكم. هنايا درت واحد الكميه تقريبا اش نقول لكم 2 كيسان ديال السكر الثقيل، مع واحد 3 المعالق ديال الجليكوز، و3 المعالق ديال العسل ديال الحامض. كنجمعهم هكا بيديه واحد شويه. بالنسبه للجليكوز كديروه هي في الماء سخون باش يتطلق لكم الا كان قاصح، اولا كديروه في الميكرو اوند الا عندكم، اولا هكا هي في الماء غليان راه كيتطلق. هنايا كندير بان ماغي كسرونه هكا من التحت، فيها الماء سخون، وكنديرها فوق البوطه، وكنحط فوقها هاد الطاسه هذه اللي فيها هاد الخليط ديالي، وكنبقى هكا كنخلط وانا في نفس الوقت كنزيد السكر الثقيل، وكنخلط وكنزيد السكر الثقيل حتى كنحصل على واحد العجينه اللي هي متماسكه، ما تكونش قاصحه بزاف، حيت هنزيدو نخدموها نزيدو لها السكر الثقيل. يعني هي كتجمع لينا عجينه ما كتبقاش هكا تلصق، وصافي كنحيدوها من فوق البان ماغي، وكنخدموها ديك الساعه بيدينا. المهم انا هكا كيما كتشوفوا معايا راني كنخلط، وفي نفس الوقت راه كنبقى نزيد السكر الثقيل. فاش كتجمع لينا العجينه ديال السكر راه كنخدموها. هنايا صافي راه بدات كتجمع ليا العجينه ديال السكر ديالي. صافي ان فوا كنحس بها صافي بدات كتجمع، كنحيدها من فوق العافيه باش كنعطيها الخدمه مزيان كنخدمها مزيان. وما تخافوش منها، يعني نتوما كتحكموا فيها. الا بانت لكم راها قصاحت لكم، راه كتزيدوها هي شي قطرات ديال الحامض، هي قطرات، وكتدلكوها كتعطيوها الدليك، راه كتطلق. بانت لكم باقا كتلصق لكم في يديكم، عطيوها هي السكر الثقيل مع شويه ديال النشا، صافي راه كتبدا كتجمع. المهم كتجمعوها بالسكر الثقيل والنشا. وفاش كتدلكوها فاش كتسرحوها، طبعا راه كتسرحوها هي بالنشا. هنايا غنعطيها الدليك مزيان.
حتى كنحس بها وصلات للقوام اللي راني باغياه، اللي هتسهل عليا فيه الخدمه. هي عطيوها السكر الثقيل مزيان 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 وخدموها مزيان مزيان مزيان. حتى الا بانت لكم قصاحت بزاف ما قديتوش تدلكوها، غتزيدوا ليها قطره ديال الحامض صافي راه كترخف لكم في يديكم. هنايا هنلونها بالنسبه للطريقه ديال التلوين. عندي هنايا بودر ديال الملون الغوز، درت معاه شي قطره ديال الماء ودرتو فوق العجينه، وهنبدا نخدمها مزيان مزيان حتى كتعطيني اللون اللي راني باغيه. هنايا بالنسبه للعجينه ديال السكر راني قسمتها على جوج، النص خليته في اللون الابيض عادي والنص خدمته بهاد الملون الغوز هذا. خصكم تخدموها مزيان مزيان. هنايا راه واخا تبان لكم بدات كتلصق، هي هنزيد ليها النشا والسكر الثقيل، راه هتولي ليا مجموعه، يعني تسهل عليا الخدمه ديالها. هي خدموها مزيان مزيان وصافي. بالنسبه كما قلت لكم الا هدلكوها بالمدلك ديما خدموها بالنشا. طبعا هاد العجينه كتخصها غير شويه د الخاطر وطولة البال. بالنسبه اللي ما عندوش الخاطر او اللي ما باغيش هكا يخدمها في الدار، راه كتباع جاهزه. خدوها في البيض ولونوها بنفس الطريقه اللي لونتها معكم. هنايا هنخليها ترتاح هاد العجينه د السكر، وهندوز نجبد العجينه ديال الصابلي ديالي اللي كنت حطيت في الثلاجه باش ترتاح. هنايا هنقسمها على جوج، النص هنخليه بالنكهه ديال الفاني عادي، يعني عادي بيض، والنص هنزيد له النكهه ديال الفرامبواز مع شويه ديال الملون الغوز. يعني حيتاش كنت قلت لكم راه البوفيه هيمشي في الطعم ديال البيض والغوز والذهبي. هنايا هي داك الملون اللي كنت درت به عجينه السكر زدت عليه هنايا شويه ديال النكهه ديال الفرامبواز. بالنسبه لهاد النكهات اللي كيتباعوا ما تكثروش منهم، حيتاش الا فتو اكثر من معلقه صغيره راه كيرجعوا بالمروره، يعني هي شويه راهم كيعطيو مذاق زوين. هنايا العجينه هنقسمها على جوج، والنص هندير فيه النكهه وهنخدمو مزيان مزيان، وهنقطعو على الاشكال اللي عندي. المهم تبعوا معايا كلشي راكم هتشوفوه على عينيكم. هنايا هنبدا نسرح العجينه ديالي. بالنسبه للعجينه ديال الصابلي ما عمركم تدلكوها هكا نيشان، يا اما كديروها ما بين هكا كيما درت انايا ما بين بابي كويسون او ورق الزبده او جوج بلاستيكات هكا. كتشدوا شي بلاستيكه كبيره وكتقطعوها كتطلقوها باش كتسرحوها، ولكن انا كنفضل بابي كويسون، حقيقه البلاستيكه فاش كتجيو هكا كتقطعوا بالقطاعات بحال كتقطع حتى البلاستيكه وكتخسر ليكم. اما بالنسبه لهكا ورق الزبده انا كنبقى نسرح به العجينه، نسرح به، وفاش كنسالي كاع الاشكال ديالي راه كنستعملو عاوتاني عادي، راه ما كيضيعش معايا وما كتلصق ليا، ما كتخسر ما حتى شي حاجه. هنايا بالنسبه للشكل الاول اللي هنخدمه هو على شكل قلب. وهنعاود عاوتاني كيما كتشوفوا كي كنجمع العجينه هي كنبقى هكا ما كنعجنهاش، هي كندير وحده فوق وحده وكنعاوتاني كندلكها وكنزيد نقطع الاشكال ديالي. هنايا كما قلت لكم خدمت شكل قلب، ونفس الشيء هنشد عجينه السكر في الغوز وهنسرحها وهنقطع عاوتاني شكل قلب باش فاش يطيب الصابلي ديالي نلصق فوقو كل شكل نلصق فوقو الشكل اللي بحالو. هنايا خدمت عاوتاني الشكل اللي جاي على شكل دائره، وهاد الشكل جاي بحال الوريضات. بالنسبه لهكا هاد الطوابع هادو ديما كنديرهم في الدقيق باش ما كتلصقش ليا فيهم العجينه. راكم عارفين العجينه د الصابلي كتجي رطبه. وهنايا خدمت هاد الشكل هذا اللي جاي على شكل هلال. هنايا راه درت هي الاشكال اللي عندي وكنوع، يعني مره كنخدم بالعجينه
ديال اللي لونتها بالغوز، ومره كنخدم بالعجينه البيضاء، وكنديرهم بالحساب. يعني انا كلشي حسبه. كل شكل كنخدم فيه كل شكل خدمت فيه 15 قطعه. انا غرضي في 12 حبه، عندي 12 شخص، ولكن كنزيد 3 د القطع حيت راكم عارفين تقدر تهرس ليكم، تقدر اي حاجه. يعني كنزيد في في كل شكل 3 د القطع. يعني عندي الاشكال محسوبين باش بلا ما نبقاها كندير كتر من الحاجه ديالي. هنايا راني نخدم الزواقات ديال عجينه السكر. هنايا حربلت العجينه ديال السكر في الابيض، وكنقد فيها بحال الشكل ديال الودينات باش كنجي نلصقهم على داك الشكل اللي جاي دائره. هنايا كاع الاشكال راني سرحت عجينه السكر كما خدمت الصابلي، راه خدمت عجينه السكر. طبعا عجينه السكر راه ما كطيبش، كتكل هكاك حيتاش فيها هي السكر والجلوكوز. كنسرحها مزيان، كل شكل كنخدم اللون ديالو وكنقطعها بالقطاعه، وكنلصقها هي بشويه العسل اولا هي بالمزهر، راه كتلصق في البلاص. هنايا راه هاد الشكل هذا اللي كتشوفوا دائره، راه ملصقه فوقو دائره في شكل الغوز ديال عجينه السكر. عاد كنزيد كنلصق من فوقو هاد الودينات هادو، وهنخدم له العينين، وهنخدم له النيف بالعقيقات اللي كتشوفوهم حدايا في الغوز. وكل شكل راه هتلاحظوا معايا الزواق ديالو بلا ما نقوي عليكم قوه بلا بلا بلا. واكيد راه التزيين كيبقى اختياري. وكاينين اشكال اللي ما هنخدمهمش بعجينه السكر، هنخدمهم هي بالشوكولا. هندوب شوكولاط ابيض وهنديرها في دوك القوالب. كاين عندي واحد القالب على شكل قلب، وواحد القالب على شكل هكا، على شكل مكعب. وهنزوقهم بالبودره اللي جايه في اللون الذهبي، وهندير لهم شويه د العقيقه. المهم بقاو معايا، راه بلا ما قلت لكم بلا ما نقوي عليكم قوه البلا بلا بلا. راه التزيين هتشوفوا الشكل اللي درت انا، وراه كيبقى اختياري التزيين على حسب داكشي اللي كاين عندكم. وخليكم مع الفيديو.